والثاب اسم علم مذكر عربي وهو صيغه مبالغه من واثب معناه الناهض بسرعه او الكثير القفز او الطافر او الجواد السريع وهذا المعنى مكتوب بشكل كامل في وصف هذا الفيديو ولتبحث عن اسمك اكتبه في التعليقات وساضع لك الرابط ان شاء الله او ابحث عنه في قوائم التشغيل حسب الحرف ولا تنسى الاشتراك في القناه وتفعيل زر التنبيهات او الجرس ليصلك تنبيه عند نشر اي تصميم جديد